مساء الخير ومساء النور الغبلي ديالي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. bien sûr المقدمة درتها حتى دابا، حتى عمرنا الكريشه حتى الليل وسالينا وجمعت الطبلية ديالي. راكم عارفين ما كاين غير جري عليا نجري عليك. فالله يقدرنا والله يعاوننا حنا الامهات بالخصوص، لان تعرفوه الفياق بكري، سير واجي، vite fait خصني نوجد الغدا، نرجع كنرتاح شويه، صافي خصك توجدي عاوتاني الفطور والعشاء. فربي يعاوننا ويقدرنا ان شاء الله. داكشي باش درت لكم المقدمة حتى الاخر، حتى سالينا، حتى جمعت، حتى درت كل شيء. عاد المقدمة ما كتبش نبدا بها الصراحه. الله انا كيعجبني نبدا بها في الصباح اولا هكا في العشية ملي كنصور الفيديو، لكن لظروف خارجه عن ارادتنا احيانا تنخليها حتى كنسالي، حتى l'après-midi، حتى الليل كاع، حتى كنبغي نمونطي الفيديو. voilà خليكم معايا. voilà الغوالي ديالي، هنا تقاسمت معكم الفطور ديالي، فطور وعشاء. صراحة راني كنحس بالعياء العياء العياء الشديد، ما قديتش نطيب غير ديبانيت، لان انا فيما نصوم هذا هو المشكل ديالي، كتفيق فيا l'anémie، فالجهد ما عنديش. ما نحكيش لكم، عرفتو غير السوبه عندي في الثلاجة سخنتها، حطيت داكشي اللي كاين، طيبت لهم غير les pâtes ب la sauce tomate والكفته فقط، غير نعتق بعدا وناخذ ان شاء الله ال sirop ديالي. نوصلني واحد ال sirop كومونديتو ديال الحديد باش يعاونني على الصيام وبعض الفيتامينات. غنتقاسموا معكم ان شاء الله une fois نفطر، غادي نتقاسموا معكم. اللي عندها نفس المشكل ديالي تقدر تاخذو، كيعاون شوية. voilà الغوالي ديالي، هنا جيت غادي نفتح واحد جوج الكوليات اللي وصلوني تقريبا بيناتهم واحد يومين تقريبا. هذا بعدا الاول، هذا ال sirop ديالي ديال الحديد، لان انا une fois كنبدا الصيام كيبان فيا كنمرض، كتفيق فيا l'anémie. فهذا فايت لي مشاركة معكم، Fer Plus Plante Floradix. هذا روعه روعه، كناخدو كيعطيني الجهد والقوه. في شهر 7 حسيت براسي فاشلة، على اقل مجهود كنولي كنهج. فانا فهمت هذيك l'anémie عاوتاني اللي الحديد نزل ليا، فخصني ضروري الدواء ديال الحديد. فال rendez-vous مع الطبيب كيف العادة كيف قلت لكم بعيد، كيعطيك على 2 semaines حتى 3 semaines، يعني ما كتقدريش، عفوا يعني ما كيسربيوناش. خصني حاجة يعني اللي تعتقني وتعاوني en même temps فيه فيتامينات، فكناخذ هذا كيعاونني روعه، هذا روعه. وهنا ديك الكينه ديال الحديد Tardyferon، هنا ما تيعطوهاش لنا بلا ورقة الطبيب بحال المغرب. انا للاسف الشديد مشات ليا من البال ديالي ملي كنت في المغرب، كان عليا ناخذها بحال اللي درت العام اللي فات. خديت معايا ثلاثة د الباكيات وبديت كناخذها قبل رمضان، بديتها في الاخر ديال رجب وخديتها شعبان كامل وخديتها رمضان كامل. فصمت كنت الحمد لله افضل بكثير من هذا العام. هذا العام الا شفتوا دابا غير الفيديوهات اللي حطيت لكم، الفيديو الاخر اللي حطيت باينة فيا مريضه، حتى ملي شافوني la famille قالوا لي باينة فيك مريضه. فللاسف الشديد هنا ما كيعطيوهاش بلا ورقة ديال الطبيب، فاضطريت ناخذ هذا، خديته من امازون قرعه كبيره. وفعلا une fois يعني غادي تشوفوا اللي غادي تاخذوه وتجربوا غترحمني عليه. يعني une fois كتاخدي راه نتوما بالقياس فيه بهذه كتعبري وكتاخدي مرة واحدة في النهار صافي. بحال دابا اللي كيصوموا داكشي راه ياخذوا الصباح في السحور، اللي تسحروا تاخذوه راه روعه، كيعاون في فيتامينات، يعني كيعطيك القوه، كيعطيك الطاقه، فيه فيتامينات كثيرة. هانتوما فيه le fer، فيه les vitamines B2، B6، B12 et vitamine C. voilà يعني ما نكذبش عليكم انا عاودت كومونديتو لان في شهر 7 ملي خديتو حسيت بالفرق. voilà وصلني هذا ال colis هذا، يلا حليتو بناتي بغاو يشوفوا شنو. هذه واحد la robe روعه، جوج la robe ولا l'ensemble؟ oui هذه واحد la robe شفتها في هذا في انترنت، روعه روعه روعه. شوفوا une robe ديال الصيف، شوفوا لي كي دايرة، روعه روعه. فيها الالوان، فيها الكحل وفيها هذا اللون هذا ابيض. شوفوا، وطويلة bien sûr. انا كنلبس بزاف الكسيوات طوال في الصيف. غزاله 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 غزاله، فنه. ملي غنلبسها bien sûr غنشاركها معكم. هانتوما هذه الاولى، وهذا l'ensemble الثاني نقدر نصورو كاع. هذا واحد l'ensemble سروال بال gilet ديالو، كيتلبس sport وكيتلبس classe كيف ما بغيتي. هانتوما هذا الجيلي، وهذا السروال كيتلبس واسع bien sûr كما قلت لكم، حتى هو كاين في الالوان. يا كتلبسوه sport مع les baskets، يا كتلبسوه كلاسيك مع هكا صنداله ديال talon ولا صباط على حساب. Voilà هادو بعدا les colis اللي هادو les colis بعدا اللي وصلوني شاركتهم معكم. Voilà شوفوا لي الصوينيه ديالي، شفتوا موجداها، موجده سفيفو سليلو سفيفو décoration اللي خديت bien sûr العام اللي فات، باقا عندي. شرب ليا كاس داتاي ونتلاقى. يلا سيري. هنايا جيت انا وبناتي لل supermarché باش غادي نتقدى، طلبوني على البريوات نصاوبهم ليهم. فللاسف الشديد جيت لل supermarché دخلت قالوا لي راه حنا سادين. Supermarché كورا شراتو كارفور، ما تمشاش ليهم لان خلاو نفس الاثمنه ديال كورا، فبالتالي غالي، الناس كلها هربات منه. فشراتو Super U، فمشينا قلنا راه حنا سادين ما غنفتحو حتى ل 18 او 19 مارس. فرجعنا وعلى وعدي وسعدي مشيت supermarché اخر، مشيت l'Intermarché، فاذا بي كنلقى الزحام الزحام كلشي تكب عندهم. تقدت ليا vite fait شي اشياء خاصاني، ماشي اشياء كثيرة، غير des lingettes، وخديت لهم الورقة د البسطيله وهذا باش ان شاء الله ندير لهم باذن الله البسطيله باذن الله اليوم الا سهل ربي. Voilà خليكم معايا. شوفوا لي مشيت لل supermarché تقديت ورديت المقضيه بلاصة. الصراحة ما تقسمت معكم، غير les lingettes و le shampoing وشي اشياء هكا بسيطة، وخداو بناتي شي تخربيق. المهم انا عندي وخداو هما السوشي، وانا خديت هذا les sardines واجدين روعه. شحال هذه الصراحة ما كليت السردين والسوشي. المهم بداو كياكلوا فيه البنات، صافي هادشي اللي بقى. Voilà الغبالي ديالي دابا جيت باش نصبغ بسرعة. ال shampoing colorant ما كتبش يوصلني، واش تلف ليهم ولا ما عرفتش بالضبط شنو وقع. رومبورساوني وعاودت كومونديتو à nouveau، فما غيوصلني حتى لمارس تقريبا، ما بين le 20 و je crois le 25 ولا le 30. فاضطريت خديت ليا هادي، واخا دارت ليا الشيب malheureusement، دارت ليا هنا الشيب، شوفوا ما عرفتش كيبان لكم هنا ولا. فاضطريت ناخذ لان ما تيعجبنيش كيبقى يكبروا هنايا دوك الشيبات هكاك عاصين هنا واقفين، ما كتعجبنيش. فاضطريت ناخذ هادي نديباني بها، ما عندي ما ندير. هذا الشامبو ما غنستعملوش. المهم كيحطوا لك الصباغه ب l'oxydant ديالها، كتخلطي في هاد القرعة الا بغيتي وتصبغي، تيعطيوك الشامبوان اللي بغا يستعملو، وكيعطيوك démêleur. ف غادي نحاول نستعمل هاد المرة هاد ال shampoing démêleur ديالهم، علاش لا. Voilà وهي على فكرة صباغتهم راه ما تتشدش مزيان، ماشي بحال الصباغه ديال المغرب. فإلا درتوها ما تخليوهاش 30 دقيقة ولا 20 دقيقة بحال اللي كيكتبوا، خليوها ساعة الا ربع. هادي راه فيها، هادي بلاتي نشوف فيها l'ammoniaque، oui فيها l'ammoniaque، oui هادي فيها l'ammoniaque. فغادي تخليوها ساعة الا ربع عاد تغسلو، حتى des fois حتى لساعة القسمين. شفتوا ملي كتخلطوا هنا الصباغه، انا نوريكم راه تخلطوا الصباغه هنايا، تخلطوا مزيان مزيان، غتحيدوا هذا وتركبوا هذا الراس. صافي وتبداو تخدموا بها. كتجي ساهله على انكم ديروا مثلا pinceau ولا. Voilà، غنوريكم. شفت ليا هذا d'estompes روعه، اللافابو تخنق ليا، ف غادي نديرو صراحة وجدو باش نديرو بالليل ونسيتو. Voilà، هانتوما. J'espère تحل ليا هادي، ما بغاتش تحل ليا، ما باباها. 15 راسي غنحلها بالمقص انايا. Voilà، ما عنديش داك الخاطر حتى ديك الدرجه. Voilà، غنخليها هنا. Voilà. تحركوها مزيان مزيان. اوه خصتي يدي كنوجد ليا الصباعيات، لان شفتو قصتي يدي وهي كتبقى شاده. عملية جراحية. Voilà، c'est tout bon. صافي، نبدا نخدم بهادي، نشوف اش غتعطيني. انا ولفت le pinceau. Voilà، شوف شفتو، انا ولفت le pinceau، خدمة ديال الصالونات، ولكن هذه راه pratique للسيدات اللي ما عندهمش، ما يقدروش يخدموا بال pinceau. ندور لكم هكا ال portable، سمحوا لي غنصور من هادي من المراية نشعل ليا الاضاءة. صح، هاد Excellence. All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? كناخذ من الصباغه ونمسح طبعه، شفتوا كتحيد، لكن انا غنشوف في المراية باش نقدر نخدم مزيان. هانتوما كناخذ من الصباغه ونمسح القنات ونمسح الودينات كذلك ونمسح ليا هنا، شفتوا ها هو كيتحيد ونرمي. هانتوما الودينات، هادي هنا مع ميق. هي متعبة الصراحة هاد الصباغة هادي، ولكن ما جبرناش الحل. صافي نخليها واحد الساعة الا ربع، عاد ان شاء الله نغسلها ونطلقوا. Voilà. Voilà الغوالي ديالي، انا صوبت البغرير vite fait، ما درتش quantité كبيره. شنو درت فيه؟ درت فيه غير الفينو والخميره ديال الخبز والملحه والماء دافئ، وضربت كلشي في ال mixeur وخليته حتى خمر وبديت كنطيب فيه. صافي، ووجدت ليا الورقة ديال البسطيله، شريتها كنت قلت لكم البارح، ووجدت ليا الحشوه، الكفته، شرملت غير الكفتة طيبتها بالبصله، ووجدت ليا كذلك ال fromage الابيض Saint-Môret حنا عندنا هنايا، ولا داك فيلادلفيا، في المغرب كاين جبلي. صافي، درت له شوية ديال الزعتر، صافي، وخلطته وبديت كنعمر الورقة ديالي، وفي الاخر دخلت كلشي الفران. Bien sûr لكم الاختيار، اللي بغى يقلي يقلي، انا ما تنقليش، كندخل كلشي للفران كيطيب وتنخرجو. وفطوري ها هو وجد. اليوم غنفطروا مجموعين، فطيبت الحريره. عادة انا في رمضان ما تنطيبش الحريره، كندير غير السوبه اولا البلبوله، الحريره كتقل عليا، لكن اليوم حيت مجموعين فقلت نطيب الحريره، علاش لا؟ كيبغيها راجلي، كيبغيوها بناتي. Voilà، قطعت شوية هكا dessert، voilà، هادو المملحات اللي قلت لكم، هادو البريوات عامرين بالكفته والاخرين مستطيلات عامرين بالفرماج، البغرير ديالي، صافي. و bien sûr المساند الرسمي اللي ما كيحلاش الفطور بلا به اللي هو اتاي. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا الغوالي ديالي غنوصل معكم نهاية la vidéo. الى عجبتكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا ب like، partage وتابوناو باش يوصلكم الجديد ديالي، فضلا وليس امرا. مع السلامه.